سفر التكوين هو سفر البدايات، مشان هيك هو سفر الأساسيات. اللي بده يعرف حقائق الأمور من أولها لآخرها بيدرس سفر التكوين، لأنه فيه يعلن الله عن الحقائق الأساسية. كيف نرى العالم اللي نحن فيه؟ إذا كنت بمكان بتشوف بحدود المكان، كنت بقلب غرفة بتشوف الغرفة، تطلع للشارع بتشوف من خلال الشارع. ونحن في هيدا العالم نظرتنا لهيدا العالم محدودة بحدود وجودنا بالعالم. لكن إذا بدنا نشوف العالم على حقيقته أكتر لازم نبتعد، نرجع لورا وكأنه بنطلع نحو الفضاء، بنصير نشوف هالكرة الأرضية بجمالها وبكليتها. ضلوا يظنوا لفترة كبيرة إنه الأرض مسطح، إلى أن رجعوا لورا شافوها من بعيد وشافوا حجمها وكليتها. الصورة أوضح من بعيد، أكيد في تفاصيل بتشوفها أكتر من قريب، بس عم بتشوف جزء محدد معين. لكن لما ترجع لورا تشوفها كلها، كل ما ترجع لورا أكتر بتشوفها كلها خلال الزمن. سفر التكوين بخبرنا عن العالم بكليته شو هو من خلال حادثة قايين وهابيل. كيف نرى العالم؟ إذا طلعنا بسرعة على القليل بهالأيام ونتفرج على العالم من منظار نحن في المحدود، بنشوف العالم مليء الصراعات والخلافات والمشاكل، بنشوف فساد. نطلع نحو العالم بنشوف تنوع كبير، آراء، أفكار، حلول، كتير في تنوع. نطلع في هذا العالم بنشوف ظلم، فقر، ألم، وجع، هودي الكتير أمور الظاهرة. نطلع كمان وبنشوف محاولات للخلاص، أديان، أفكار، آراء، صراعات، تنوع، ظلم، محاولات للخلاص. هذا أكثر 4 أشياء ظاهرة بهذا العالم، ما في واحد يهرب من رؤيتهم. بس لما نرجع لسفر التكوين لإعلان الله للبشر بنشوف حقائق شوي مختلفة عن المبينة من المكان المحدود. بنشوفها من منظار الله، بنشوفها على حقيقتها.